بعدين تاني بوم كمان في إجت مثل كهرباء، أنا خايفة. وبعدين أنا هون كسر، أنا طلع، أنا فكرت أنا ميت. في هذا نفر جاي كيف شيلوا هذا حديد، يا الله ساعدنا. أنا شيلوا إيديك حديد هيك، إيديك هيك كسر. أنا مبسوطة هون، عن جد أنا مبسوطة. كله ساعدنا، كله شوفي، كله زي عندي هذا ما تزعلي، الله حبه هيك، كله هيك كتير منيح.